ال client ديالنا، تحياتي لكم. اللي طلع له هذا الفيديو هذا، اللي يطلع له هذا الفيديو هذا يبارطاجيه، لان غيستافد من بزاف د الحوايج، غيشوف شي حويجات واعرين. واول حاجة غيشوفها هي هاد ال hachoir هادي اللي خيالية صراحة الله، ثمن خيالي اسطوري ملكي كما كتشوفوا. هرمان 1500 الواط كتشعل فيها الضوء، هذه الثمن ديالها فقط 180 درهم الاخوان، حصري، عوض 22 23 180 درهم فقط، وفيها جوج الكيسان وفيها المواس بزاف. ومرحبا بجميع الزبناء ديالنا. كذلك كرافت الاخوان اللي كانت ب3 اطرو، اللي كانت بجوج كيسان، اللي كانت الثمن ديالها 22 23، ما كاين 22 ما كاين 23، الثمن فقط 180 درهم فقط عند اواني الخراز، 180 درهم. اللي بغى يستافد من هاد ال promotion هذا ما عليه الا يجي لعندنا المحل ديالنا، قيصرية المركزيه، باب توت، رقم محل 8، تطوان. مرحبا بجميع الزبناء ديالنا.